السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أخوكم الأقرب الأحمر. طبعا هذا الدرس سوف يكون سوف أتكلم قليلا باللغة الإنجليزية ثم وباللغة العربية أيضا، لأن الدروس أغلبها سوف يتم ترجمتها، لذلك أنا مشاهد شخص أجنبي كي يستطيع أن يستوعبها إن شاء الله. طبعا بداية قبل أن أستفتح الدرس أتمنى منكم الانضمام للجروب. اسم الجروب العقرب الأحمر للأسياخ، مكتشف أسرار علم الأسياخ والاستشعار. أهلا وسهلا بكم. وهذا الجروب يتم به عرض أغلب التطورات وأغلب المستجدات، وبه خبراء إشارة متميزين جدا جدا، وبه أيضا خبراء إلكترونيات و... وبه مهارات أخرى لن أكشف عنها حاليا. وهذا الجروب سوف يكون دائما متميز، يكفي أنه يتكلم عن العلم ولا يتكلم عن الخزعبلات. طبعا نريد أن نستفتح الدرس إن شاء الله. بداية سوف أستفتح من خلال الصورة الأولى. لاحظ الصورة الأولى تتكلم عن شخصين، وتتكلم عن موقع ذهب وموقع وهمي. طبعا الشخص الأول هو ناجح وراثيا، وهو بالدائرة الخضراء، رأسه أخضر، الذي طاقته الجسدية أعلى من الروحية، فهو ناجح وراثيا. body power more than spirit power. طبعا لاحظ شكل الموجة الصادرة من السيخ كيف تكون كبيرة، بينما الشخص الذي طاقته الروحية أعلى من الجسدية غير ناجح وراثيا، spirit power more than body power، يعني أنه انظر إلى موجاته قصيرة المدى. وأيضا هذا أنا راسمه بهذه الطريقة، أنا أعتبر أنه عادل جدا معه، ولكن هو فعليا موجاته تكون متشعبة ومتكسرة وغير متزنة نهائيا، وليس بهذا الشكل. لنذهب إلى الموقع الحقيقي. بالنسبة للموقع الحقيقي، هذا موقع حقيقي وهذا فراغ. قمت بقص هذه الزاوية فقط لأظهر لكم شكل الموجة التي تصدر من الموقع الحقيقي. الموقع الحقيقي، انظر إلى شكل الموجة ما أكبرها. الموجة كبيرة جدا، أي طول الموجة من هنا لهنا طويل، وسوف تكون كبيرة. بالتالي أنا كشخص ناجح وراثيا أو غير ناجح وراثيا لن أستطيع مهما كنت أن أرصد نقطة الصفر بتاتا. نعود مرة أخرى، لن أستطيع أنا أن أرصد نقطة الصفر بتاتا. طبعا هذا الموقع عمقه من 1 متر إلى أعمق. deeper gold from 1 meter to deeper، يعني موقع عميق للذهب، أعمق من 1 متر، من متر إلى 1000 متر إلى 500 متر، ليس مهم الموضوع. طبعا كلما كان الموقع أعمق كانت الموجة أكبر، كلما كان أعمق كانت الموجة أكبر، وكلما كان أقدم كانت الموجة أكبر أيضا. لاحظ هنا كيف يتسرب إشعاع الذهب ويتجمع في فراغ. هذا الفراغ عبارة عن صخرتين فوق بعضهم. لاحظوا الصخرة الأولى فوق الصخرة الثانية، وهنا فراغ بسيط سوف يتجمع الإشعاع. لاحظ أن الموجات التي تخرج منه قصيرة المدى. يمكن لهذا الشخص الغير ناجح وراثيا أن يرصد هذا الموقع، والشخص الناجح وراثيا أن يرصده. إذا بالتالي لا يمكن فعليا أن تكشف الذهب العميق مهما كنت. هناك أمثلة أخرى للمواقع الوهمية سوف نتكلم عنها إن شاء الله. قلنا أن أول موقع صخرتين فوق بعضهم، two rocks up together. هنا مكان رطوبة moist area، هنا empty grave قبر فارغ.
هنا موقع، وهنا زيرو بوينت اللي هو نقطة الصفر اللي هو الذهب. سوف نسمي الموقع الأصلي للذهب زيرو بوينت أو نقطة الصفر. قلنا أن عمق الطبقات الصخرية لغاية أن نصل إلى الفراغ، سقف الفراغ، من 1 متر إلى أعمق، من 100 200 3 10 متر ليس مهم، المهم أعمق من 1 متر. طبعا لاحظ كيف سوف يتجمع إشعاع الذهب. انظر، لقد تجمع إشعاع الذهب كالتالي. لاحظ شكل الماوس، تجمع بالقبر. الآن سوف تأتي وتفحص وتقول هناك ذهب بمسطح متر في مترين، وتحفر 20 30 سنتي وتفتح القبر وتقول غريب لا يوجد ذهب. طبعا نحن نتكلم عن الذين يستخدمون الطعم حاليا، وحتى لو لم تستخدم الطعم نفس النتيجة. فبالتالي أنت سوف تأخذ المقلب. وأيضا الحالة الأخرى، بعد أن تكشف القبر سوف تقول ربما الذهب سوف يتبين لي الآن لأنني أخرجت إشعاع الموقع الوهمي. تذهب، سوف يذهب لك إلى مكان فيه رطوبة، تحفر تجد مكان رطب، تكشف الرطوبة كاملة، إشعاع الذهب اختفى. سوف تشك في حجر معين، تقول إنه حجر مشع. لا، لا حجر مشع ولا ما يحزنون، كلامك غير صحيح. الحالة الثالثة سوف تقول سوف أجرب مرة أخرى، تفحص تجد صخرة تخلعها يذهب إشعاع الذهب، وتقول لا يوجد ذهب، لقد ذهب الذهب. ماذا حصل؟ الموضوع كله أنك لا يجب أن تفحص عن ذهب، افحص عن فراغ، وقارن فراغك مع الإشارة الموجودة مع الخبير. إذا تطابق فراغك مع فراغ الخبير احفر، سوف تجد الذهب إن شاء الله، وسوف ربنا يرزقك. هذا جميع الموضوع، وهذا كل ما يحصل لك. وبالختام أتمنى منكم مرة أخرى الاشتراك بالقناة، قناتي العقرب الأحمر للأسياخ على اليوتيوب، ومتابعتي إن شاء الله. وسوف يكون هناك دروس قيمة ومفيدة إن شاء الله، وسوف يتم ترجمة جميع الدروس، وقد تم ترجمة أغلبها تقريبا. ونتمنى منكم أن تستفيدوا من هذه الدروس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يعطيكم العافية.